هنا النهارده يتم التوثيق. انا عن نفسي ومعايا مجموعه بوثق كل الجرائم التي ترتكب الان، عشان يا ولاد الكلب يا انجاس يبقى تعالوا عيطوا بالجزمه. قلت قرباك عليكم والله يا ولاد الكلب، يا اللي زلتوا الشعب وهنتوا الشعب ومش هنتوه، ده انت خليتوا الكبار يعيطوا. انزلتم الدموع من عيون الرجال، والله الرجاله الدموع نزلت من عينيها يا ولاد الكلب، وانتم اللي اذلاء. بس للاسف ان كنت الوم عليكم ايها الخنازير، ولكن انا زعلان من راجل والله، لان لا يحق له، شرف له ان يخرج يقف في الشارع ويطالب برحيل هذا الخائن على ان يبكي. والله ولكن يحز في نفسيتنا ان نرى رجال يبكون، يحز في نفسيتنا ان نرى اهلنا يظلمون ويستعبدون ويذلون، ونرى الحراميه ونرى اللصوص ونرى الزناه ونرى اولاد الكلب الخنازير بتوع السهرات الحمراء والدعاره والحراميه والبلطجيه اللي عاملين كبار ومعاهم فلوس مصر، نراهم يتصدرون المشهد. ولاد الكلب اللي تلاقيهم دلوقتي وانا اكلمكم في هذا الصباح الباكر في لذة الحرام في الاماكن المغلقه مع الرقصات والداعرات، ما بيقوموش الا المغرب، ولو قاموا قبل كده بياخدوا برشام عشان يصحوا يعرفوا يروحوا يمضوا في المجلس ويقبضوا الهوبر بتاع كل شهر، هوبر المليارات اللي من تحت الترابيزه. يا ولاد الكلب يا انجس من انجبت الدنيا يا كلاب يا ولاد الكلب. وفي الاخر يجي محافظ مجرم، محافظ فاسد، محافظ ارعن، ويجي على عيل قاعد فاتح حته كشك صغير، كشك حاجه كده صغيره، هيكل بيعمل كوبايه شاي وكوبايه قهوه يشرب منها بيشرب وياكل منها، ياكل ويشرب منها. عنده 6 عيال يهدها له على مرأى ومسمع من الجميع. بلطجه، قمه ولا اعلام ولا ورقه ولا انذار، ده حتى ان كان مخالف هو لا ينتمي كمان، ومعاه ورق ان بيدفع ايجار لمنطقه السكه الحديد. كل ده طب اعتبر ان انت كل حاجه صح، مش انت بتعلني ولا بتيجي بتضربني على طول تقول لي انا هعمل فيك قدامك 15 يوم وياخدوا حاجته ويكسرها له. الولد ده بيكسب ايه في حياته؟ بيكسب ايه يا محافظ عرة، يا محافظ فاسد، يا محافظ قسما بالله يجب ان تحاكم، اقسم بالله انت ورئيس مدينتك العرة، رئيس المدينة الفاشل. ها يا ولاد الكلب يا اراذل، يا اللي ما بتجوش فين الاستيلاء على املاك الدولة؟ فين الاستيلاء على املاك الدولة؟ فين الحرامية اراضي المصانع والمناطق الصناعية؟ فين الناس اللي مستوليه على مئات الابدنه واصحاب مصانع جوه مركز ومدينه الخنكه؟ ها فين الناس دي كلها؟ فين الراجل يا محافظ؟ يا محافظ فاسد، يا محافظ حرامي، الراجل بتاع مصنع الاسمده اللي هو مبوظ مصر كلها وقاضي على الرقعه الزراعيه ومركز الخنكه كله راح اشتكاه. فينك انت من الناس دي؟ اسمع، انت مش كبير على القانون، انت وغيرك، مبارك مشي واللي قبله وانت هتمشي وهتتحاكم وخدت الكلام ده. اسمع الكلام انت ولاد رئيس المدينه بتاعك الحرامي اللي قاعد ما بيجيش الا على الناس البياعين والغلابه. ها فين الناس دي كلها؟ فين الناس دي كلها يا شويه اراذل يا ولاد ما اتحاسبتوا؟ اسمع انا انت وهو، البرنامج ده برنامج الدوله الوطنيه، البرنامج ده برنامج مصر، البرنامج ده برنامج الوطنيين جوه الجيش. يبقى خلي الخاين السيسي ينفعكم يا ولاد الكلب يا اراذل، يا اللي ما تخافش يا ابني، يا اللي كسرت لك حاجتك في يوم من الايام هتاخدها اضعاف مضاعفه وهترتد. مش انت لوحدك، كل راجل مسكين وضعيف هنا ان شاء الله رب العالمين. شغلاني عصابه معاكم، انتوا عايزين بلطجه، العيب على الناس. اسمعوا يا جماعه، عايز اقول لكم على حاجه. انا كنت تعبان عندي بقى، انا يمكن صوتي باين. القصه انا راجل ولد واقف. اسمعوا قصه المحافظ القليوبيه، محافظ الفاسد المجرم اللي ان شاء الله سيحاكم، هو ومعاه رئيس مدينه الخنك. اسمعوا بيعملوا ايه دول، مش هم لوحدهم. اسمع الكلام انت هو بقى. الناس دي هي جزء من مصر كلها. يعني اللي انا بحكيه ده صدقوني بيحدث في جميع مصر كلها، مش دول لوحد. ده نظام بلطجي وعصابه، والدليل زي ما بقول لك اهو. القانون بيقول انت لو مخالف، انت لو عملت اي مخالفه وتجاوزت القانون وخالفت القانون، ما اقدرش ان انا اجي انفذ فيك اي حكم طرد او ازاله او رزع بديك حاجه اعلام من الجهه الاداريه، بيجي لك الاعلام بقول لك انت قدامك 5 ايام، قدامك 10 ايام تكون سايب المكان.
مفيش حاجه اسمها بتقول ان انت تبقى ماشي كده وبلطجي صايع، واحد صايع بلطجي، محافظ صايع وبلطجي ماشي والدوله مدياله ناس، ولا ده كانت البلد تطلع عليه هو واللي معاهم. الله يرحم يناير يا ولاد الكلب يا اذلاء. اصبروا بس شويه، اصبروا اصبروا. انا بتكلم كده يا جماعه لاني شفت الراجل عيط، راجل بيقول لك انا عندي 6 عيال اكلهم منين، بعيد عن اي حاجه. الراجل ده يعني الراجل ده لو هو مخالف، لو هو فيها، هو مش مخالف. اولا هو مكان جزء صغير كده جنب مزلقان، كشك صغير، مش كشك كمان، ده حته متر في 2 متر، حته كده متر في 2 متر فيها شويه كراسي. شغله كله ما يبداش الا من 9 بالليل. هذا الولد يعني الراجل ده من 9 بالليل، شغله من 9 بالليل. ليه؟ لان على شريط السكه الحديد والقطر رايح جاي طول اليوم. حاجه جوه كده معنا وقدام الدنيا كلها. ده طبعا بيجي المحافظ بيعمل عمليات ارهابيه جوه مدينه الخنكه وجوه مدن محافظه القليوبيه. يعني المحافظ ده جوه مدينه الخنكه، في مدينه الخنكه وجميع مدن محافظه القليوبيه ومراكز محافظه القليوبيه دي اللي اسمها العمليات الارهابيه البلطجيه. اللي بيقول لك ايه، انت عارفين انت دول بيعملوا ايه؟ زي ما اكون انا مجوعك ومشحتك وقتلك، انت شغال عندي وكل شويه خايف انك تعمل لي حاجه، فدايما اقعد ازل فيك واقهر فيك. اسمع الداتا بتاعت الاوساخ دول بيعملوا ايه في مصر، اسمعوا فوقه، فوقه من اللي انا بقوله. فدول بيقعدوا يقهروا في الناس. طب يقهروا في الناس ايه؟ وبيطبقوا مثل ايه؟ يجوا على الناس الضعفاء والغلابه، تمام؟ ما يجوا اسمهم بقى لازم هم ده الخوف من دول. التانيين معاهم فلوس مصر وحراميه وبيسرقوا وبيدوهم. يعني الحراميه بتاعت القليوبيه كلها بتدي المحافظ ده فلوس شهريات اوتوماتيك كله. شوف اللي عديتهم لكم دول كلهم. والواد رئيس المدينه ده اللي قاعد ده بتاع الخنكه ده نفس الكلام، كله شهريات. والدليل هتقولي يا اولاد الكلب حاجه ناجحه، هتقولي حاجه ناجحه في البلد. تعالوا قولوا لنا ميزانيه مدينه الخنكه دي على مدار ال10 سنين اخرانيين، ايه ال 20 سنه، الموازنه اللي بتجي لكم الفلوس بتروح فين؟ قولوا لنا بتروح فين؟ محدش يقول لك حاجه. قولوا لنا اي حاجه صرفتوها، ادونا المستندات بتاعتها نطلع عليها نشوف انتوا صرفتوها منين. والحاجه اللي انتوا جبتوها زي الانترلوك ده حراميه يا ولاد الكلب. اصبروا بس اصبروا. ها المواصفات بتاعته ايه اللي مكتوبه على الورق، واللي انتوا ركبتوه ايه، وخدتوا المتر بكام، واديتوه للمقاول، من المقاول للمقاول من الباطل بكام. يا حراميه يا ولاد الكلب يا انجاس. اصبروا بس اصبروا. الله يرحم 25 يناير. ها قولوا لنا كده الكلام ده عملتوه ازاي الكلام ده. فكل ده طبعا محدش هيقول لك عليه. فيعملوا ايه؟ يروحوا جايين نازلين بحملات ارهابيه وحملات بلطجه، شغل بلطجه وشغل صياعه. واحد ماشي نظام خاين مديله سلطه، محافظ اهبل، ها حرامي. ما هو حرامي، ما هو انت ما تكلمنيش تقول لي حاجه غير كده. ما هم لما انت تسيب الحراميه الكبار اللي هم الفئه الكبيره، الحراميه وتيجي على عيال غلابه، انت مش تبقى حرامي، ده انت تبقى اوسخ من الوساخه. ها وتسيبهم وتروح داخل على مين؟ على عيال غلابه قاعده بتبيع شاي وقهوه. طب ادوني عقلكم يا رجاله بالله عليكم. يروح على واد فاتح محل بيبيع له شويه حاجات، حاطط له شويه حاجات ب5 6000 جنيه. والله هو ده اللي بيحصل. شفتوا الوساخه قد ايه؟ فيروحوا جايين نازلين عاملين الهيصه دي كلها. وهو عايز ايه؟ واخر الليل يطلعوا على السهرات الحمراء النواب يجيبوا لهم بقى النسوان وشغل والله يا جماعه زي ما بكلمكم كده شغل وساخه. هي دي هي دي الوساخه. طلعوا والشهريات وسلام عليكم والغدوات والعشوات. تعال شوف بقى على الطريق العكسي الناحيه الثانيه. هو لو مشي شوف هو رايح جاي على الطريق 50,000 كشاك محطوطه ما بصش لكشك منهم. تعال بص اللي مستولين على اراضي الدوله كلهم، اراضي الدوله مئات الافدنه تم الاستيلاء عليها. طب بص على تبوير الاراضي الزراعيه اللي باظت كلها برضه ما بصش لحاجه منهم. راح لعيل غلبان لف في الكوره بتاعت الخنكه للناس الغلابه اللي فاتحين محلات، قعد كل ما يمشي يهد. والله يا جماعه يهد لحد ما وصل للواد اللي على المزلقان ده. راجل غلبان قاعد والله حته متر في 2 متر، وراح داخل عليه تن اتكسر على طول.
كل محتويات الحته اللي عاملها قهوه دي، اللي هي المحل اللي هو متر في 2 متر، اتكسرت تقريبا. وشالوا كمان حاجته، راحوا سارقينها الحراميه ومدخلينها الوحده يا ولاد الكلب اثبت ايمن عطيه والراجل اللي اسمه الصحصاح، كل الاسماء دي ان شاء الله والله لم تتركوا على ذلك. وان كنتم مش عارفين اللي انا بقوله، ارجعوا لواحد قبل كده كان رئيس مدينه قبل 25، ولما جت يناير احنا عملنا فيه ايه؟ كله سيحاسب اوساخ والله. يبقى خلوا امشوا انتوا ونوابكم الحراميه واللي بيرقصكم واللي وراكم واللي بيحميكم ان شاء الله، والله لا تتحاكموا يا اجزر من انجبت مصر. الرتم العقيم بتاع الحزب الوطني دول مين كلهم بقى اللي احنا قمنا عليهم وخرجنا عليهم؟ انا مش زعلان، بس دول كده كده الحمد لله ما حدش جديد، دول كلهم بتوع الحزب الوطني الوسخ القذر اللي كان بيحكم مصر، الناس دي. فلما يجي على واحد زي كده غلبان، طب الراجل ده مين يجيب له حقه؟ انا ويقول لي قلت له خد عيالك وخش اديله بالجزمه على دماغه رئيس المدينه، اصل دي بلطجه. بصوا يا جماعه، القانون انا ماشي لقيت مخالفه، ده لو انت مجرم خالص هقول لك اعمل لي ورقه كده واعلنوا بيها، قول له احنا في خلال 12 يوم 15 يوم في خلال شهر في خلال 24 ساعه يا سيدي فضي المكان وامشي. ده هو مش مكان يا جماعه، ده عباره عن مكان متر في 2 متر لعامل المزلقان. عارفين عامل المزلقان اللي بيقعد اللي بيفتح البوابه وبيقفلها؟ المكان طبعا مش مكان الكتروني، ده مكان عامل، فمعمول له حته عرش صغير كده، فالعامل بيقعد، فالواد ده واقف جنبه وبيعمل شويه شاي وشويه قهوه بس يا جماعه. يعني مكان عامل المزلقان كمان، وعلنا ده على المزلقان، يعني مش عيل متداري بيعمل حاجه مخالفه ولا لا لا لا، ده قدام الناس رايحه جايه. وعيل غلبان معاه 6 عيال، راجل غلبان معاه 6 عيال، فده معدي راح داخل تن ضرب. ده ايه بقى؟ حد يقول لي ده قانون؟ تخش بيتي تضربني وتشن وتطردني؟ يا راجل ده المحكمه لما بتطلع حكم اخلاء، المحكمه او بتطلع يا راجل، ده اللي بياخد حكم في محكمه الجنايات غيابي ما بيخشوش بيته يكسروه، بيسيبوه شهر ولا 2 عارفين ان هو هربان وما بيروحوش البيت يعملوا فيها كده. مثلا يعني بيقعدوا يطردوه من بعيد ويأمنوا عليه شويه، مش تاني يوم على طول. وانت على طول كده انت قاضي محافظ ورئيس مدينه ومتهم وجاني ومجني عليك وقاضي كمان وكمان منفذ. يعني انت منفذ للكلام ده كله، يا فاسد يا مجرم. تأتي بما لم يأتي به أحد قبل كده، خليهم يبقى ينفعوك بقى. يبقى تعالى يا أيمن يا عطية، بقول إيه؟ قول أصل أنا ما كنتش، قالوها قبلك بعد 25 يناير. اسمع أنا أيمن عطية، قبلك قالوها قبلك ب 25 يناير. أنت سنك من سني، أنت عندك كام سنة يعني؟ ولا التاني ده رئيس المدينة ده قالوها قبلك. وبتاع رئيس المدينة بقى يجي يعيط هو كمان. قل والله سيدون اسمه في صفحة سوداء إن شاء الله، مش هتشال منها بإذن الله رب العالمين، عشان تبقوا تجرموا في حق الناس الغلابة. تبقى تجي كل اللي أنا بقوله ده يا جماعة أنا واعي بقول إيه، لأن هم أهانوا الولد ده وأهانوا راجل كبير. والله راجل عيط بكى، فلوسه راحت خلاص، المكان اللي بياكل منه عيش. فخلي بالكم يا جماعة، ده إجرام ما بعده إجرام، اللي حصل ده إجرام ما بعده إجرام، ودي قذارة ودي وساخة. راحوا داخلين هدين له المكان وهدين له ده، بدل ما تروح يا أيمن يا عطية أنت ورئيس المدينة بتاعك تخش تشوفوا اللي استولوا على أملاك الدولة مين؟ ما رحتش ليه تشوفوا؟ بدل ما تروح يا ايمن يا عطيه انت ورئيس المدينه بتاعك تروحوا تشوفوا المنطقه الصناعيه اللي نواب الدايره بتاعت الخنكه لهفوها كلها بمئات الافدنه، وخدوا الملايين من وراها. عيال شمامه دخلت مجلس النواب ما كانتش حيلتها 50,000 جنيه، كانت بتستنكح في كوبايه شاي، بقى معاها دلوقتي بالنص مليار. كله هيتحاسب يا ولاد الكلب. مفكرين انتوا زي الخنزير مش نعامه، حاطين راسكم في الطينه لا مؤاخذه وفي الوساخه، والمقاعد بتاعتكم ظاهرينها بره. كله هيتحاسب، كل حد معروف، ما حدش يفكر نفسه يكون متداري. مفكرين كل ده؟ والله العظيم كله ما حد هينفد من الموضوع ده، محدش هينفد من الموضوع ده باذن الله. مش انا، اسمع انا انت وهو كلكم. برنامج ده برنامج الدولة الوطنية. أنا لا أتكلم بمفردي ولا أتكلم دون
مصداقية ان انا اتكلم بكل صدق لكم انه برنامج الدولة الوطنية كل وطني اللي الفساد عايزينه كلكم يبقوا شغال، حتى فئة من الشعب عايزاه. احنا بقى جينا ان شاء الله دورنا ان احنا نطهر مصر من الفساد ده كله، من فساد من فساد الجهلة، من فساد في العهد الجاهلي فيما قبل الاسلام. وهم دول ما اهتدوش كده، هيبقى فيه ان شاء الله جزاءات راضعه عليكم يا اولاد الكلب، للي افسدوا النظام الخائن وللناس اللي موجوده على الارض اللي بتفسد هي كمان، العاديه الحراميه اللي سرقوا اثار واللي سرقوا الاراضي واللي بوروا الاراضي، وكل دول ان شاء الله كله هيكون لي جزاء. وانا بتكلم كل كلمه بقولها مش انا اللي بقولها، اللي بتقولها الدوله الوطنيه، مش انا اللي بقولها، اللي بيقولوها الوطنيين جوه، الوطنيين مش اي حد، الوطنيين داخل الجيش وداخل المؤسسات السيادية. خلي بالكم، هو ده اللي بيتقال، اللي بيقوله. وانا الكلام اللي بقوله ده ان شاء الله سيتم تحقيقه على ارض الواقع. تمام، كله باذن الله سيتم تحقيقه على ارض الواقع. شويه العصابه اللي ماسكه البلد اللي بتشطرش اللي على مين بقى، العصابه دي بتشطر على مين؟ على الناس الغلابه. اقسم بالله انا لو ينفع اقول الفاظ اكتر من كده تاني لو كنت قايلها، بس طبعا انتوا عارفين مش هينفع اقول. وفي نفس الوقت ان يا جماعه صدقوني الناس دي ما بتجيش الا على الغلبان قوي، ما بتجيش الا على الفقير قوي، ما بتجيش الا على الطبقه اللي تحت الارض. والله ما شفتهم مره وقفوا. يجي ايمن عطيه ده طول عمره يلف يتشطر على يافطه، يتشطر على شويه عيال شباب، يتشطر على راجل واقف جاره نهارا بيبيع حاجه، يخشوا على العيال وجايبين شويه صيع وشويه بلطجيه شغالين معاهم. ايه البلطجه دي؟ يبقى الشعب لازم يبلطج عليهم. انا بقول للشعب انتوا السبب، عيب عليكم. انا كتبت كلمتين خلي بالكم، والله العيب كل العيب على الناس اللي هي ساكته. يا جماعه دول مش قضيه عصابه، يجب ان تواجه بعصابه زيها. بس احنا بس انتوا مش هتبقوا عصابه، انتوا هتواجهوا الشعب اللي صاحب الحق من العصابه دي، يديها بالجزم على دماغهم، والله بالكرابيك وبالجزم على دماغهم. لان هؤلاء لا يطبقون، ده سرقينكم ونهبينكم واكلين حقوقكم وتلفيقات محاضر. واديكوا شفتوا ناس بيتهدلها بيوتها وادعشها وقله ادب ووساخه وقذاره، ومحدش بيعمل لحد حاجه. وكهرباء كل واحد فيكم بيدفع الكهرباء في الشهر بيدفع بال1000 جنيه، الميه بال1500، الميه ب500 جنيه واقل حاجه اقل واحد فيكم الميه في الشهر شريحه 300 جنيه، اقل حاجه. تخيل 300 من هنا و400 من هنا وغاز 500 من هنا او 200 جنيه من هنا وهنا، وعايز تاكل. وفين كل ده؟ سارقينكم ونهبينكم وداخلين. مفيش دوله في العالم جعانه زي مصر، خلي بالكم. مفيش دوله يا بتوع الامن والامان يا ولاد الكلب يا اوساخ يا انجاس. هي في دوله في العالم جعانه زي الشعب المصري؟ هي في دوله في العالم شعبها مستقهر ومستعبد زي الشعب المصري؟ تقولوا لي امن وامان يا ولاد الكلب؟ في دوله ارضها محتله ورئيسها خاين علنا وبيودوا سلاح لاهلهم عشان سلاح للعدو الابدي اللي ربنا قال عليه عدو عشان يقتل اهلنا اللي هنا في مصر يا ولاد الكلب. في دوله بتعمل كده؟ انتوا مش دوله يا ولاد الكلب، انتوا عصابه نكسه ووسخه في قلب مصر. اهو العلامه بتاعتكم ايمن عطيه واللي هو بتاع رئيس مدينه الخنكه اللي اسمه الصحصاح ده، اهو هي دي العلامات بتاعتكم. علاماتكم الفاسده المجرمه اللي ضيعت وقضت على الناس وبتذل في الناس وبتستعبد في الناس. في دولة حتة في العالم كده؟ حد يقول لي يا جماعة، حد يبرد النار اللي جوايا دي. والله اللي انا شايفه ده كله يجيش عمري في تاريخ حياتي من ايام المخلوع السنتين اللي عشناهم والله ينتقم من الجماعات المتطرفه المستسلمه المتأسلمه المتأسلمه هي اللي خدت الثوره سرقتها وضيعتها وضحكوا عليهم وضيعونا وضيعوا. يا ولاد الكلب كان زمانكم كلكم ايمن عطيه والصحصح وكل الاشكال الوسخه دي. اقسم بالله الاشكال دي كلها كانت تتقدم لمحاكمات وغيرهم وغيرهم وغيرهم، وجوه في الداخليه وبره الداخليه، وجميع النظام الوسخ مبارك الله مبارك الحزب الوطني، كل دول كانوا يتقدموا للمحاكمات. اقسم بالله علنا كان امثالنا يا ولاد الكلب، امثالنا احنا اللي كان زمانهم دلوقتي بفضل الله سبحانه وتعالى من ذاق طعم الثوره وخرج للحريه لا ظلم باذن الله رب العالمين. امثالنا اللي كانت بتحاكمكم يا كلاب دلوقتي يا ولاد الكلب. والله بحلف بالله. وكان الوطنيين اللي موجودين جوه الجيش والمؤسسات السياديه كل وطني وكل حر من خرج للثوره هنحافظ عليها. اما انتم
انتم في مزبله التاريخ لما تشطروا على عيل غلبان عنده حته ربع متر في نص متر، مكان بتاع عامل مزلقان قاعد بيعمل شويه شاي وقهوه، تاخدوا حاجته وتضربوه وتكسرها له. طب اجري افتح ايمن يا عطيه انت ورئيس المدينه، شوفوا له لقمه عيش ياكلها. انا قلت له خد الست عيال واطلع للصحصاح ده، اقعد له نمله على باب يقول له انا عايز حاجتي ويشوف لي شغلانه اكل منها عيش. يا عم ما احنا موافقين، هاتوا له شغله ياكل بيها. ها كم واحد دخلت ولا السوق بتاع الخنكه اللي هديته يا ايمن؟ طب هديته وسبته خرابه. طب تسمع حد يقول لي حاجه دلوقتي؟ انا لما بروح مكان بهده وبعمله اكيد انا ليا خطه ليه، مش بقول لكم عصابه وسخه ونكسه يا باشا، اذلال وخلاص، ههد لك وامشي. المفروض بهده. بتهده ليه طيب؟ انا بهده ليه؟ اصل قاعد في املاك. طب ماشي يا سيدي مش مشكله. طب هتعملوا ايه؟ هعمله مشروع. طب هديته بتبدا الناس تشتغل فيه، هتنشأوا حاجه صح؟ لا يا باشا، مفيش شغل في على طول، قله ادب، هد وتبويظ ويسيبه يمشي. يخش فيه جوه العقارب والتعابين، الاماكن اللي بيهدوها ويسيبوها ويمشوا، وتعمل منظر وسخ، وبعد كده يترمي فيها زباله وتبقى مقالب زباله وسلام عليكم. تفكروا بيعملوا حاجه؟ هي الغريزه اللي جواهم غريزه السيد والعبد، لذه السيد ان يفتري على العبد، لذه الاجرام والفساد اللي بيقولوا اصل احنا هنديله نشان وبيخوفنا. اوعى انا انت هو تخوفونا، احنا ما بنخافش ياض. احنا خرجنا في يوم ايام 25 اقسم بالله ما خفنا. انا عن نفسي ما خوف، خرجت وزي اي واحد، عشت مت كله بامر الله سبحانه وتعالى. في اللي غير اللي مات، وفي اللي غير اللي اتصاب، وفي اللي ربنا كرمه زي حالتي كتب لي النجاه والحياه. ها يا ولاد الكلب نخاف من مين؟ والشعب برضه فئه كبيره ما بتخافش. اصبروا خارجين لكم ان شاء الله، اصبروا اصبروا. ان كان هناك فئه اكبر جبانه ومخنزره جوه الشعب وبتطبل الفساد، بس فئه تانية ان شاء الله برضه موجوده ما بتخافش ان شاء الله رب العالمين. على الاجرام اللي بتعملوه في حق الناس، على الاجرام اللي بتعملوه في حق الشعب. عايل ناس غلابه واخد عربياتك، اقسم بالله اهدار مال عام، واخد عربياتك بنزين ببلاش. اسمعوا بقى البلطجي محافظ القليوبيه والبلطجي الفاسد بتاع مجلس مدينة، بنزين ببلاش واكل ببلاش وفلوس وشهريات اتوات ورجاله وعربيات وحملات، ويطلع حمله كله بلاش في بلاش، وتليفونات ببلاش ورصيد ببلاش وفلوس في البنوك ببلاش، كله بلاش في ده، ويطلع مش عايز يفتري على عباد الله. وطالع يعمل ايه بقى؟ الهايفين طالعين يعملوا ايه؟ عشان واحده واحده بتشنت خضار، عشان واحد فاتح محل بياكل من وراه عيش غلبان جايب له حاجات ب 5 6000 جنيه بيقول طالعين لواحد مثلا متجاوز في حاجه معينه، حاجه بسيطه، الحاجات البسيطه الغلابه اللي هم مش الدرجه الثالثه، الدرجه الخامسه في الشعب المصري، الدرجه العشره في الشعب المصري، طالعين يذلوهم ويترسموا وقاعدين في وثلاث اربع موتوسيكلات وسرينه. يا ولاد الكلب ده انتوا تتسالوا باهدار المال العام. اقسم بالله وجه التهمه المحافظ القليوبيه والرئيس مدينه الخنكه والمحافظ بالذات هو وشويه المكتب اللي معاه، اهدار مال عام مصر. يا ولاد الكلب يا خونه، اقسم بالله لا تتحاكموا على اهدار المال العام ده. هنقول لك يا محافظ انت انتجت ايه وانجزت ايه؟ تسمح تقول لنا انت انتجت ايه الفتره بتاعتك؟ ورئيس المدينه انتجته وعملته ايه؟ انتجته ايه؟ سايبين كله سايبين كل المخالفات الكبيره، وسايبين كل التبويرات الارض الزراعيه، وسايبين كل اللي مستولين على املاك الدوله، وسايبين تدمير رقعة زراعة، وسايبين تدمير المصانع القليوبية كلها، وسايبين كل المخالفات الكبيرة الجسيمة، وجايين ايه تنزلوا لي على راجل نملة ماشي في نملة. اقسم بالله نملة بالنسبة لكم نملة، عارفين نملة ماشية حتى حتة السكر بيقول لك عيش نملة تاكل. مش قالوا لك كده في الفيلم؟ طب سيب له فتفته السكر يا ولاد الكلب، سيبوها له ياكلها، حتى دي طمعتوا فيها كمان عايزين تاخدوها منه. يبقى الناس دي ايه؟ حد يقول لي كده، حد يفسر لي مين هم، حد يخليني ارتاح نفسيا، حد يقول لي يا جماعه، حد يطلع يقول لي الناس دي مش بني ادمين، دول فاقوا الحيوانات وساخه وقذاره، دول زي ما قلت لكم دول اناث خنازير، كلهم شغالين لبني صهيون اللي بيحصل في مصر وفي ارض مصر. كل ده اما يطلعوا يفتروا على الناس الغلابه وسايبين الاجرام ده كله. عايزين نعرف الموازنات يا ايمن يا عطيه بتاعت القليوبيه كلها وصرفتها في ايه؟ والناس المخالفه دي انا عملت معاها ايه؟ عايزين نعرف موازنات مدينه الخنكه يا ايمن يا عطيه دي ايه؟ مش انا اللي بكلمك يا ابني، فوق انت بتاعك رئيس المدينه، الدوله الوطنيه اللي بيكلمك يا حبيبي، اللي هيحاسبوك بيكلموك. انا بقى ببشرك يا ايمن يا عطيه انت واللي زيك من المحافظين زي بتاع الدهقليه كده، بتاع صور يا هيثم صور، عارفه بتاع العيش صور
عليه هيثم صور ويطبل له كده. ها، شفت الهايف بتاع محافظه القليوبيه؟ هايف اللي اسمه ايمن، مش عارف اسمه ايمن ايه، محافظ الدهاليه، اسمع انا اسمه ايمن ده. ها، اللي بقول له اصور يا ايمن، ساب الدنيا كلها وراح يجيب شنطتين عيش، ست غلبانه واخداهم زياده، هتاكل فيهم عيش تاخد 2 جنيه في الشنطه. شفتوا الوساخه والقذاره؟ هي دي وساخه، هي دي وساخه النظام الوسخ، هي دي خيانه النظام الوسخ. كل الاوساخ دول ان شاء الله ستحاكموا. موازنات، تسمع تقول لي الموازنه بتاعت مدينه الخنكه، المدينه والمركز في كم؟ تقوليش نواب، ما تجيبليش سيرتهم، دول اساسا كده كده معروفين مصيرهم ان شاء الله، معروف دول قعدوا، اللي قعد 10 سنين كله هيتحاسب. عملت ايه لمصر؟ ايه القوانين بقى اللي انت عملتها لنا؟ احنا بقى نساله، مش هتتكلم. الخدمات عملت ايه؟ كل قوانين اجحاف وذل للناس، دول عملوا لنفسهم بس سهرات حمراء وسهرات خضراء وسهرات صفراء وويسكي ونسوان واراضي ومن تحت الترابيزه ومناطق صناعيه كلها بايظه. سيبنا من دول اركنهم على جنب، دول لهم حساب اسود ان شاء الله، الناس اللي هتحاسبهم ان شاء الله رب، واحنا ان شاء الله الوطنيين الاحرار قادمون، الدوله الوطنيه هتحاسبهم. ها، انت قول لي الموازنات دي راحت فين؟ تسمع تقول لي تسمع تقول لي المشاريع اللي جوه مدينه الخنكه هنا، المدينه والمناطق الصناعيه تكلفتها كام واتعمل فيها ايه وتصرف عليها ايه والناس دي تسمع تقول لي مشروع زي مثلا، هتكلم في نقطه بسيطه، ده حاجه بسيطه، مشروع الانترلوك اللي على مستوى المدن في القليوبيه كانت ميزانيته كام وموازنته كام وتصرف عليه؟ تسمع تقول لي موضوع حياه كريمه بتاعت الخاين بتاعكم السيسي الحرامي اللي جايب لكم بنود عشان تسرقوا من وراها يا خونه يا ولاد الكلب؟ تسمع تقول لي فلوس قد ايه؟ كل ده والشعب مش لاقي ياكل، كل ده والشعب التعليم بقى جاهل، التعليم اتلغى والشعب بقى جاهل، كل ده والمتصدر للمشهد الصيع والبلطجيه والحراميه، كل ده والشعب مش لاقي حقنه ومش لاقي برشامه صداع، كل ده والشعب مش جعان وبس، ده مات بالحياه، اذلتوه جوعتوه ومرضتوه وخليتوه جاهل. ها، كل ده وفشل في كل حاجه في مصر، كل حاجه فاشله في مصر. حد راجل يطلع يقول لي ان انت غلطان في اللي ان في حاجه ناجحه؟ قولوا لي ان مفيش حاجه الا ناجحه بس. صدقتوا كلامي؟ البلطجه اللي ناجحه، الوساخه. عارفين ايه اللي نجح؟ البلطجه والوساخه. زي البلطجي ايمن عطيه والبلطجي بتاع الرئيس، دخلوا عملوا ايه؟ ده مش قانون يا جماعه، اسالوني انا بتكلم، انا راجل، انا رجل قانون، اعرف الكلام ده، ده مش قانون، قانون ما قاليش حتى لو انا، يا راجل ده لو انا مخالف، يا راجل ده لو انا عارفين الناس اللي مستولين على اراضي املاك الدوله دول برضو ما ينفعش يخش يهد عندهم على طول، لازم اول حاجه بيتعمل معاينه، ثم بعد كده انذارات، ثم بعد كده بيبعت له ان يخلي المكان، ثم بعد كده بيتقدم بعد كده بتحديد موعد ليه ان هيجي في اليوم الفلاني وهيعمل الكلام ده كله وهزيل وهشيل وكل ده، ثم بعد كده هخليك تزيل حسابك في اجراءات يتم اتخاذها. خلي بالكم، اما ان انا يعني في، لا مؤاخذه يا جماعه، المناديل جالنا برد، الله يخرب بيوتهم، اشكال وسخه. في اجراءات يا جماعه، خلي بالكم، في المناديل بس ايه، في اجراءات خلي بالكم بيتم اتخاذها حتى لو هو حرامي، لو اي حد حرامي عامل مستولي وسارق ممور ارض عامل الكلام ده كله، فاهماني يا جماعه؟ كل الكلام ده في اجراءات يجب ان تتم اتخاذ هذه الاجراءات، لازم. اما ان انا امشي كده على طول وخش واضرب وكسر، استحاله، ده مش دي بلطجه، دون عباره عن عصابه بلطجيه، بس دي عصابه ليها كل المؤهلات، رجاله معاه، عربيات الدوله، عربيات مصر اللي بتديله فلوس اللي هو بيسرقها وبينهبها، واللي اتشال اكل عيش، وده برضه ما مصري وطني من حقه يعيش وياكل ويشرب ويربي عياله. لا، انا قلت له ياخد عياله ويروح ينام له على باب ويقول له اكلني انا وعيالي، اصرف عليا كل يوم، اديني فلوس، اديني كل يوم 1000 جنيه اكل العيال دي. شوف هو كان بيكسب كل يوم كام؟ بيكسب له 200 جنيه، يدوهم له هو بقى بيكسب 100 جنيه، بيكسب 200 جنيه، زي ما بيكسب مكان صغير على قده. الناس كانت بتروح تتعاطف معاه ويقول لك نقعد عند الولد الغلبان ده ننفعه، هو اولى ننفعه باي حاجه، شالها له يلا بالسلامه على طول. بلطجه. يسعى فساد في دوائر القليوبيه ايمن عطيه ومعه رؤساء المدن والاحياء في خلي بالكم، في اكمال لمسيره الفساد للحزب اللاوطني، الحزب اللاوطني اللامباركي، في حزب المخلوع مبارك الذي قامت عليه ثورة 25 يناير. هذه هي السياسات القذرة، هذه هي السياسات المجرمة، هذه هي السياسات الفاشلة
هذه هي سياسات الاستبداد والاستعباد والذل والعبودية للشعب. هي كلها سياسات تندرج تحت مسمى الحزب، تندرج تحت مسمى الحزب اللاوطني اللا ديمقراطي اللا مباركي الذي قامت عليه ثورة 25 يناير. أقول لكم بكل ثقة